معك حق، معك حق. القصة مش بهالبساطة. تاني شي أنا ما بقدر أقول معك حق لحدا ما معه حق. إنه عادي فيك تقولها، إنه أنا بعرف كيف بيفكروا النسوان. عادي يا زلمة، اشتري المشكل، ما فيها شي، إلا معك حق وخلصنا. اسمع مني مثل ما أنا عم بقول لك.